مع رامي بريميوم استمتعوا بقلب الحبة في رمضان المحبة. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل، اللي يهمنا هو انتوما. السلام عليكم، معكم مستر اكس في حلقة جديدة من زوم. في الحلقة تاع اليوم عندنا enquête très spéciale على بوسلاح. خو بدا، واش بدا يا خو؟ يا بوسلاح بوسلاح. بهذا. سمير، روح بالعقل بكا، انا بلي خدمت فيه. تكسرش راسك، باينة بلي نروح بالعقل برك. نوض من ال bureau. Alors كالعادة نبداو بال générique، ركزوا مليح وتبعوا مليح وسمعوا واش راهم يقولوا. يا خو بدا، واش بدا يا خو؟ يا بوسلاح بوسلاح. بهذا. هذه يسموه ال auto تشجيع، شغل يشجعوا بعضهم بعضهم. هاو بدا هاو بدا، شكون بدا؟ بوسلاح بدا، يا جيب الحمار رواح دخل هذيك شغل. بطاطا بصل طوماطيش بطاطا يا مدام، الاخر ما يلحقش مدام، شوف غير غيتي مدام، يا مدام يا مدام، لهنا الاخر ما يلحقش مدام، مدام شوف غير غيتي infiniment، يا مدام بطاطا بطاطا. كيف كيف بزوج راهم يبيعوا في ال produit تاعهم ويبينوا للغاشي بلي الناس راهم طايحين على ال produit تاعهم وطايح اكثر من نايض وكاع على بالكم. المشكل راه في la suite. شكون هذا بوسلاح؟ ارواح جيب لي مخدة معاكم تاع بوسلاح، ارواح. وعلاش يجيب المخدة؟ هادو فهمتوا علاش، صح. بدا يا خو بدا، واش بدا يا خو؟ يا بوسلاح بوسلاح. بهذا. شكون هذا بوسلاح؟ ارواح جيب لي مخدة معاكم تاع بوسلاح، ارواح. جيب المخدة جيب المخدة. بدا خو. انا وكان يروح لي على بوسلاح ما غاديش نرقد، غير هو اللي يرقدني، انا مع بوسلاح نرقد مرتاح. دنا دنا دنا. اوا يا خو، انا مع بوسلاح ما نقدرش نوض من المطرح. شو لا؟ يا خو، هذا اللي قلت لك بالعقل سايس خو. بصح لا لا، واش تزحفوا؟ انا نقصروا برك يا خو. كمل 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 ال générique يا خو. في ال générique تحسهم حلفوا باللي واحد ما يخرج شباب. شوفوا هنا خالتي فريدة كريم كيفاش خرجوها مسكينه، شوفوا وكاماتشو مسكين الحراشي خرجتو كان غير ما خرجتش على بالك، يعني تشوف واحد ما يخرج يصلح. سمحوا لي، هادو تصاور تاع carte d'identité ماشي تصاور تاع générique، و les positions اللي كانوا يقولوا لهم ديروهم باش يتصوروا كيفاش. شكون دار لكم ال générique؟ ولا فهموني باش دار لكم ال générique. السلام عليكم، معكم مخرج سحنوح. سقسيتوني كاع على les plans اللي نخدم بهم في الكاميرا، يعني هاد les plans كاين زوج مخرجين يستعملوهم عبر العالم، اللي هو المخرج الاول انا والمخرج الثاني والعياذ بالله انا. les plans اللي نخدم بهم هم بسيطين جدا، عبارة عن ال plan الاول اللي هو ال coup de ciseaux، وال plan الثاني اللي هو ال coup بلا ciseaux. هناك ثاني plan اخر يسمى باللايكيدو، عن طريق ضغط الكاميرا من الاسفل الى الاعلى، يعني حتكون فيها عدة تقنيات. ومن أهم التقنيات الحديثة التي أخرجتها أنا المخرج البسيط اللي هي تقنية الأنفولوج، عن طريق إبراز شعيرات الأنف الدموية والداخلية. يعني سقسيتوني كاع كيفاش حيكون تصوير سلسلة الجزء الثاني من بوسلاح. هي عبارة عن تكون عن الأذنولوج، حندخل الكاميرا في الأذن عبارة عن 360 degrés، وحيكون فيها ال zoom على المعجون الأذني. شدي عايش ولدي، قول له معلم هاني سحنوح ال plan هذا. على بالي عندنا نص ساعة وحنا نهضروا غير على ال générique، bon زيد غير هادية برك وخلاص. علي بوسلاح علي بوسلاح. هذا باين بلي تعرفوه كامل، اللي ما يعرفوش كبير يعرفو صغير. كاين يلعب في جي بي فاميلي وكان اسمه سامي، اسمه تاع الصح عز الدين بوشايب. mais في ال générique تاع بوسلاح parce que كل حاجة لازم يديروها juste كتبوه محمد بوشايب. علي بوسلاح علي بوسلاح. محمد بوشايب خوه راه يلعب في projet واحد اخر اسمه البراني. المشكل تفرج حتى الحلقة الرابعة وما بدلوش الاسم في ال générique، est-ce que غلطوا ولا كيفاش؟ شنو هذا؟ شكون؟ دقيقة لا تاع يا هو انتيك هذا بنادم انتيك. واه. الو، انا محمد بوشايب. عندكم projet اسمه بوسلاح، تحكوني انا ولا disponible؟ ما رانيش. دقيقة برك، دقيقة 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 برك يا bro. اخويا. يسحقوا acteur في واحد ال projet اسمه بوسلاح. راني خارج من projet يا خو هذا. انا عندي زوم كان شغل راني حاصل، ما كنتش نعرف dépanner، نخدم هذا في بلاصتي. شوف خدم انت كلش انت، فهمتني؟ انا عطيني برك هذاك تاع الاسم في ال générique. لا سيدي، نديرو حاجة شابه. 4 ايام ولا 5. مليحه، نساعدك 4 ايام، يعني جات في الصواب déjà، ما انا خممت فيها اربع حلقات نديبانيك. بصح حتى انت تلعب. ايه، نكتب. نقول لهم ايه، نقول لهم إيه. نقول لهم محمد بوشعيبه وجاي. انا signer contrat. انت تسيني contrat. الو، ايه، y a pas de problème، y a pas de problème، ouais، نجي عندكم البيرو نحكي، c'est bon، الله يحفظك، صحيح، السلام عليكم، سلام. ها quand même عندنا 13 ما قعدناش في ال fauteuil خو. القصة تاع بوسلاح فيها شوية خيال مع شوية خيال مع بزاف خيال. تحكي l'histoire تاع واحد اسمه الصافي بوسلاح، مجاهد وشاعر وفلاح، trois en un. مات في 1924، في 2024 عاود حيا هكاك، شغل عاود فطن. واش ندير في 2024؟ نفطن. صافي، تما حب يقول بلي مت عندك 100 سنة وعاود حييت. راك تقول 100 عام، والله فاتوا عليا كي المنام. صافي زاد في 1885، معناتها كي مات كان في عمره 39 سنه. عاود وري لي الصافي، شوف دقيقة برك. راك تقول 100 عام، والله فاتوا عليا كي المنام. هذا 139 سنه، ماشي 39 سنة خو، ولا بقى يكبر ما هو في القبر، ما فهمتش. الصافي كي خرج من قبره تلاقى مع محمد بوشايب مع عز الدين. اعطني شربة ماء بجاه النبي. عز الدين في دور عياش اعطى له يشرب. الحمد لله، الحمد لله، بصحتك. بصح كاين مشكل صغير برك. ما في الماء كاين مشكل سامع. Bien sûr، كي عطاو القرعة شرب، سيح على روحه، سقى الارض، سقى شجر، سقى الاخر، كي رجعوا القرعة رجعها له. اه، تاع الروبيني، صح، ما قلتليش. رجعوا القرعة معمره على واش كان فيها. الحمد لله. L'équipe، حبيت نسقسيكم. ساقسي. وكان زعما راكم في مقبره وخرج لكم واحد مات في 1924، واش ديروا؟ نهربوا. هادو انتم تهربوا parce que عز الدين بوشايب العياش مريض مريض، ما واش دار. شفت هذاك الاولى مقام الشهيد هذاك صافي، لا لا عماه. داه l'Alger Centre ولا له مقام الشهيد، من بعد داه القهوه، من بعد داه للدار. C'est logique، انت تلقى واحد عنده 100 سنة من اللي مات، وين تديه؟ تديه للدار. Bonsoir، معكم سمية la logique de retour. Bon، انا كي دار الدار ما كنت جيت faire ma vaisselle، parce que كان تما سمية la logique ما تسراش. Techniquement، في بوسلاح كنا نشوفوا واحد les prises شوية bizarres، كانوا يصوروا من تحت، من الداخل، من الفوق، يصوروا من فوق المسكوتشو، داخل البيض. كل مقاومة جزائرية بوحشية بالغة. انا je pense هذه طريقه جديدة في الاخراج، نسيوها صالح. لا لا يا سمير، خطيك خطيك. اه صح، خطينا صح. كيما بدينا بال générique كيما نكملوا بال générique. كي تخلص الحلقة تاع بوسلاح واش يقولوا في ال générique؟ او بدا يا خو، بدا، واش بدا يا خو؟ يا بوسلاح بوسلاح. ما بداش صاحبي، ما بداش، خلاص بوسلاح او خلاص بوسلاح. ف la fin حبيت نقول لكم باللي بوسلاح malgré ما كانش فيه بزاف l'humour، mais كانوا فيه بزاف المعاني وبزاف les messages. كان معاكم مستر اكس، سلام. موح، هاي دقيقة بك موح. Bon، تما سلف لي خويا اسمو، انا سلفت لي اسمو. موح موح. عيط الموح. موح. موح en personne، محمد دارو اخويا. موح. عز الدين. Ça fait 13 ans ما تونوش مع بعضاهم، انجاز خو. L'équipe، ça fait صح 13 ans ما تورناش مع بعضنا، عاود لمينا عند مستر اكس في الزوم. Ça fait plaisir. بارك الله فيك خو، الله يحفظك. الله يحفظك. استمتعتم بهذا البرنامج مع رامي بريميوم. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما.